السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إذا إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا في هذا الفيديو هذا تصحيح التمرين رقم 3 من الدورة العادية ديال 2021. هو تمرين مرتبط بالأعداد العقدية. إذا غادي نتوكلوا على الله. إذا السؤال الأول حل في السي. السؤال الأول حل في السي المعادلة زد أس 2 ناقص جذر 3 زد زائد 1 يساوي 0. إذا هذه معادلة من الدرجة الثانية اللي المجهول ديالها زد كنقلبوا عليه في المجموعة سي. إذا بما أنها معادلة من الدرجة الثانية غادي نحسبوا دلتا. إذا لدينا دلتا يساوي ب أس 2 ناقص 4 أس سي يساوي، إذا ب ديالنا هي ناقص جذر 3 أس 2 ناقص 4 في 1 في 1، لأن أ هو 1 والسي هو 1. إذا ناقص جذر 3 أس 2 هي 3، 4 في 1 في 1 هي 4، دونك ناقص 4 يساوي ناقص 1. إذا دلتا صغر قطعا صفر، يعني أن المعادلة تقبل حلين عقديين مترافقين، يعني واحد مرافق ثاني. زد واحد يساوي ناقص ب زائد إي جذر ناقص دلتا على جوج أ يساوي، إذا ناقص ب ديالنا هي جذر 3 زائد إي الجذر ديال ناقص واحد مع الناقص عندنا هنايا هي الجذر واحد هي واحد على جوج أ هي جوج. إذا يساوي جذر 3 على جوج زائد واحد على جوج إي. زد جوج قلنا هو زد واحد بار، إذا هو جذر 3 على جوج ناقص واحد على جوج إي. إذا أس تساوي زد واحد و زد جوج. إذا هاد المعادلة عندها جوج ديال الحلول. مفهوم؟ السؤال الثاني نعتبر العددين. السؤال الثاني نعتبر العددين A يساوي إكسبونونسيال إي بي على 6 و B يساوي 3 على جوج زائد إي جذر 3 على جوج. إذا لاحظوا أ و B عددان عقديين. هذا عطاونا هاد أ بالكتابة الأسية و B بالكتابة الجبرية. إذا السؤال الأول اكتب أ على الشكل الجبري. إذا أولا لنكتب أ على الشكل الجبري. عندنا أ ديالنا شنو هو؟ هو إكسبونونسيال إي بي على 6. إذا لاحظوا المعيار ديال أ هو العدد اللي كاين هنا اللي هو واحد، وهاد بي على 6 هي العمدة ديالو. إذا أ المعيار ديالو هو واحد والعمدة ديالو هي بي على 6. إذا يساوي كوسينيس بي على 6 زائد إي سينيس بي على 6 يساوي، إذا عندنا كوسينيس بي على 6 هو جذر 3 على جوج زائد إي في سينيس بي على 6 هو 1 على جوج. إذا هذه هي الكتابة الجبرية ديال أ. مفهوم؟ السؤال الثاني تحقق أن ذا، لنتحقق أن أ بار في ب يساوي جذر 3. إذا غادي نحسبو أ بار غادي نضربوها في ب غادي نشوفو واش كتساوي جذر 3. إذا أ بار في ب يساوي أ بار غادي تجينا هي جذر 3 على جوج زائد واحد على جوج إي في ب اللي هي 3 على جوج زائد إي جذر 3 على جوج يساوي. دابا غادي نديرو عملية ديال النشر. جذر 3 على جوج 3 على جوج هي 3 جذر 3 على 4، هي جوج في جوج هي 4، جذر 3 في 3 هي 3 جذر 3 زائد إي
جذر 3 في جذر 3 هي 3 وجوج في جوج هي 4 3 على 4 زائد 3 على 4 إي. إذا التسميح عبارة عندنا ناقص 1 على جوج. إذا تجي لنا النشر قلنا جذر 3 في 3 على 4 زائد إي في 3 على 4 ناقص 3 على 4 إي ناقص إي أس 2 هي زائد 1 على جوج هي جذر 3 على 4 يساوي. إذا لاحظوا 3 إي على 4 ناقص 3 إي على 4 هي صفر. 3 جذر 3 زائد جذر 3 هي 4 جذر 3 على 4 غادي نختزلو بواحد 4. إذا غادي تبقى لنا شحال؟ جذر 3. إذا أ بار في ب يساوي جذر 3. مزيان. في المستوى العقدي إذا في المستوى العقدي نعتبر النقاط. إذا في المستوى العقدي خداو واحد النقاط أ و ب و سي بحيث أ عندها اللحق ديالها هو أ، ب عندها لافيكس ديالها هو ب، و سي عندها أ بار. يعني هاد أ و سي متبات لي بالنسبة لياش؟ يعني العدد المرافق ديالو كيكون متبات لي بالنسبة للمحور الحقيقي. قالوا لنا بين أن ب. إذا السؤال هو لنبين أن ب هي صورة أ بتحاكي مركزه أو ويجب تحديد نسبته. إذا هنا غادي نوضحو الأمور. عندنا أش المركز ديالو هو أو كيحول واحد النقطة أ لب صافي. إذا هاد النقاط أو ب مستقيمية. إذا شنو خصو يكون عندنا؟ خصو يكون عندنا أو ب هي واحد كا في أو أ. إذا خصو يكون عندنا زد ب ناقص زد أو هي واحد كا في زد أ ناقص زد أو. زد أو هو صفر يعني خصنا نلقاو زد ب كيساوي كا في زد أ. هاد كا هي نسبة التحاكي. إذا هاد السؤال باش نجاوبو عليه خصنا نلقاو بأن ب كيتكتب على شكل واحد العدد حقيقي كا كينتمي لأ في أ في زد أ. مفهوم؟ إذا غادي نبينو هادشي هذا. عندنا ب يساوي. لاحظوا كاينين جوج ديال الطرق باش نبين هاد السؤال هذا. إذا عندنا ب كيساوي 3 على جوج زائد إي في جذر 3 على جوج يساوي. لاحظوا هاد 3 هادي نقدر نكتبها هي جذر 3 أس 2 على جوج زائد إي جذر 3 على جوج يساوي. غنعمل بجذر 3. إذا هي جذر 3 عامل غادي تبقى لي هنايا جذر 3 على جوج زائد إي في 1 على جوج. هاد العدد هذا هي الكتابة الجبرية ديال أ. إذا غادي تعطينا هي جذر 3 في أ. إذا شنو بينا؟ بينا بأن ب كيساوي جذر 3 أ. يعني ب ناقص صفر كيساوي جذر 3 في أ ناقص صفر. إذا بينا بأن زد ب ناقص زد أو هي جذر 3 في زد أ ناقص زد أو. إذا هذا تحاكي المركز ديالو هو أو والنسبة ديالو هي جذر 3 و أ هي صورة ب بهذا التحاكي هذا. مفهوم؟ إذا ب هي صورة أ بالتحاكي الذي مركزه أو ونسبته ك يساوي جذر 3. ولاحظوا جذر 3 عدد كينتمي للآخر. الطريقة الثانية باش نبينو هذا السؤال هذا. إذا عندنا لاحظوا عندنا أ بار في ب كيساوي جذر 3 وعندنا قلنا أ المعيار ديالو كيساوي 1. وحنا عندنا واحد المعلومات
أ في أ بار هي المعيار ديال أ والسي 2، إذا هو واحد. إذا نقدر نجبد من هنا أ بار شحال هي واحد على أ. صافي، كاين هاد الملاحظة هادي. عندنا المعيار أ هو واحد ها هو، إذا أ في أ بار كيساوي المعيار ديال أ والسي 2 اللي هو واحد. إذا أ بار غادي تعطينا واحد على أ، غادي نعوضوها هنايا. إذا بي هاد أ بار غادي نعوضوها باش بواحد على أ، غتجينا بي على أ تساوي جذر 3. إذا بي يساوي أ جذر 3. إذا بي ناقص صفر كيساوي أ في جذر 3 جذر 3 عفوا جذر 3 في أ ناقص صفر. إذا هاد الكتابة هادي هي الصيغة العقدية ديال التحاكي اللي المركز ديالو شحال أو والنسبة ديالو جذر 3 وكيحول أ لبي، يعني بي هي الصورة ديالو. مزيان، غادي ندوزو للسؤال الرابع. السؤال الرابع عندنا بين أن ليكن زد، إذا قلنا عندنا النقطة أ عندها أ، عندنا بي عندها بي، وعندنا سي عندها أ بار. عطاونا ليكن ار الدوران الذي مركزه أ، إذا ار دوران مركزه أ وزاويته بي على جوج. ألف حدد زد بريم بدلالة أ والزد، بحيث هذا الدوران شنو كيحول ام عند الزد لام بريم عند زد بريم. إذا عندنا ار ديال ام هي ام بريم، و ار ديال أ هي أ، لأن هذا المركز كيحول ام بريم. مزيان، تكافئ. إذا زد بريم ناقص زد أ يساوي إكسبونونسيال إي بي على جوج في زد ناقص زد أ، وعندنا إكسبونونسيال إي بي على جوج هي كوس بي على جوج زائد إي سينيس بي على جوج. كوس بي على جوج هو صفر، سينيس بي على جوج هو واحد، إذا إكسبونونسيال إي بي على جوج هو إي. إذا تبقى لنا زد بريم ناقص زد أ تساوي إي في زد ناقص زد أ. إذا زد بريم يساوي إي زد ناقص إي زد أ زائد زد أ. إذا زد بريم يساوي إي زد زائد زد أ قلنا هو أ عامل الواحد ناقص إي. إذا هذه هي زد بريم بدلالة زد وبدلالة أ. مفهوم؟ بين أن ليكن دي، إذا زادوا لنا واحد النقطة دي صورة، إذا دي عندها الليخ ديالها هو دي، وهاد دي شنو هي؟ صورة سي بالدوران ار. صافي، لدينا دي تساوي ار سي. بين أن دي يساوي أ زائد واحد. مزيان، إذا عندنا دي تساوي ار سي، عندنا حنا علاقة الدوران هي هذه. إذا دي غادي ندير هي في هذه العلاقة هذه، لدينا زد بريم تساوي إي زد زائد أ في واحد ناقص إي. ألا دي يساوي إي سي زائد أ في واحد ناقص إي، وعندنا سي عندها أ بار. إذا دي يساوي إي في أ بار زائد أ ناقص إي في أ. مفهوم؟ دونك هنا درت عملية ديال النشر تساوي. لاحظوا هذا العدد مع هذا العدد شنو عندهم؟ عندهم إي بحال بحال، إي عامل أ بار ناقص أ زائد أ. عندنا واحد القاعدة زد ناقص زد بار ولا زد بار ناقص زد. عندنا إلا كان عندنا زد كيساوي أ زائد إي بي،
والزد بار غادي يكون هو ا ناقص اي بي. لاحظوا الا درنا زد بار ناقص زد ا ناقص ا هي صفر غتعطينا ناقص جوج اي بي. الا درنا زد بار ناقص زد دائما هي ناقص جوج اي بي. اذا اي بي شنو هو؟ جزء تخيلي. اذا هذا العدد هذا غادي يساوي لنا اي في ناقص جوج اي بي ديال ا. ا هو زائد في واحد على جوج زائد ا. فهمتوا منين جبت هذا العدد هذا ناقص جوج اي في واحد على جوج. زد بار ناقص زد هي ناقص جوج اي بي. وعندنا دابا حنا الحقيقي ديال ا، الحقيقي ديال ا هو جذر 3 على جوج، التخيلي ديالو هو 1 على جوج. اذا غادي نختزل بجوج غتبقى لنا اي في ناقص اي هي ناقص اي اس 2 زائد ا. شنو هي ناقص اي اس 2؟ هي 1 زائد ا. اذا دي ديالنا هي 1 زائد ا. مزيان. ج لتكون دي عطاونا ج لتكون دي لتكون اي النقطة التي لحقها واحد. إذا عندنا اي عندها واحد. لنبين أن الرباعي ا دي اي او معين. إذا باش نبين واحد الرباعي معين لاحظوا ا دي اي او باش نبينوا بان هذا الرباعي معين. اذا اول حاجه خصنا نبينوه بانه متوازي عضله. باش نبينوه بمتوازي العضله مثلا نبينوا ا دي كتساوي او اي ولا ا او تساوي دي اي. صافي. دونك اول حاجه خصنا نبينوه بعدا متوازي عضله. لاحظوا شوف الا حسبنا ا دي لدينا دي يساوي ا زائد واحد. إذا دي ناقص واحد تساوي ا. مفهوم؟ لاحظوا دي هي ا زائد واحد. إذا دي ناقص واحد كيساوي لنا ا. نقدروا نزيدو هنا ناقص صفر. إذا هذه غادي نحولوها للمتجهات. غادي تجي لنا هي زد دي ناقص زد اي تساوي زد ا ناقص زد او. هاد زد دي ناقص زد اي هي متجهة اي دي تساوي او ا. دونك لاحظوا شوف بينا او ا هذه المتجهة او ا تساوي متجهة اي دي. اذا هذا الرباعي كيفاش غادي يكون؟ اذا ا دي اي او متوازي الأضلاع. مفهوم؟ احنا بيناه متوازي الأضلاع. بقى لنا دابا نبينو بان دونك متوازي الاضلاع يعني هاد الضلع وهاد الضلع متقايسين وهاد الضلع وهاد الضلع هذا متقايسين. دابا بقى لنا نبينو بان المسافه ا دي كتساوي مثلا مسافه ا او. صافي. المسافه ا دي كتساوي مسافه ا او ولا المسافه ا دي كتساوي دي اي بحال بحال. فوالا لدينا عاود المسافه ا دي تساوي المعيار زد دي ناقص زد ا. صافي. اللي هي دي ناقص ا. دي ناقص ا شحال هي الا درنا دي ناقص ا؟ هي واحد. صافي. اذا هاد المسافه ا دي هي واحد. غادي نحسبو مثلا المسافه دي اي. صافي. ولا ا او بحال بحال. فوالا دي اي هي زد دي ناقص زد اي اللي هي دي ناقص واحد اللي هي المعيار ديال ا. لان دي ناقص واحد هو ا. وفي التمرين اللي قبل بينا بان المعيار ديال ا هو واحد. اذا شنو لاحظتوا؟ المسافه ا دي كتساوي المسافه دي اي. اذا متوازي الاضلاع ولقينا ا او تساوي ا دي تساوي دي اي تساوي او اي. اذا هذا الرباعي في نظركم شنو غادي يكون؟
غادي يكون إما مربع إما معين. صافي. إذا إما مربع إما معين. باش يكون مربع خص تكون عنده واحد الزاوية 90 درجة. باش يكون معين خص تكون واحد الزاوية كتخالف بي على جوج. مزيان. غادي نشوف واحد الزاوية مثلا أ دي أ أو. هاد الزاوية هادي تقايس لارغيمون زد أو ناقص زد أ على زد دي ناقص زد أ. إذا هي لارغيمون ناقص زد أ هي ناقص أ، زد دي هي دي ناقص أ. إذا هي أرغيمون ديال ناقص أ، و دي ناقص أ هو واحد. إذا هي لارغيمون ديال ناقص أ. عندنا لارغيمون ديال واحد القاعدة، لارغيمون ديال موان زد هي بي زائد أرغيمون زد بترديد دو بي. صافي. إذا لارغيمون ديال ناقص أ تقايس هي بي زائد لارغيمون ديال أ. شنو هي لارغيمون ديال أ؟ لارغيمون ديال أ بترديد دو بي. عندنا هاد بي زائد لارغيمون ديال أ هي بي على 6. إذا هذه هي 7 بي على 6 تخالف بي على جوج. إذا لاحظوا شوف بينا بأن هذا الرباعي متوازي الأضلاع، بينا بأن الأضلاع ب4 متساويين، وبينا بأن واحد الزاوية ماشي بي على جوج. إذا شنو غادي يكون؟ غادي يكون معين. إذا خلاصة أ دي إي أو عبارة عن معين. مفهوم؟ مزيان. غادي نمشيو للسؤال الخامس ألف. السؤال الخامس ألف. تحقق أن د ناقص ب. لنتحقق أن د ناقص ب يساوي جذر 3 ناقص 1 على جوج في 1 ناقص إي. إذا غادي نحسبو د ناقص ب، د ناقص ب يساوي، عندنا د حنا بيناه شحال هو أ زائد 1. إذا أ زائد 1 ناقص ب ناقص 3 على جوج زائد إي جذر 3 على جوج يساوي أ بينا أ ديالنا شحال هو جذر 3 على جوج زائد 1 على جوج إي زائد 1 ناقص 3 على جوج ناقص 3 جذر ناقص إي جذر 3 على جوج يساوي. إذا لاحظوا شوف هذا 1 ناقص 3 على جوج هي ناقص 1 على جوج، غتجينا جذر 3 على جوج ناقص 1 على جوج الحقيقي مع هذا الواحد مع ناقص 3 على جوج، هادو كاملين يعطونا جذر 3 على جوج، وهذا العدد هو ناقص 1 على جوج زائد إي عامل. غيبقى لنا هنا 1 على جوج ناقص جذر 3 على جوج يساوي. دونك لاحظوا شوف نوحد المقامات، غتجيني هنا جذر 3 ناقص 1 على جوج ناقص إي، غنخرج واحد ناقص لهنايا جوج، وهذا العدد غنقلبو جذر 3 ناقص 1. لاحظوا هاد الأعداد شنو عندهم بحال بحال، هاد العدد هذا وهاد العدد بحال بحال، دونك نقدر نعمل به. دونك هو جذر 3 ناقص 1 على جوج عامل الواحد ناقص إي، وهذا الشيء اللي مطلوب منا جذر 3 ناقص 1 على جوج عامل الواحد ناقص إي. واضح. دونك هنايا حساب بسيط، خصنا نردو البال غير فهاد ناقص من ديرها كتحكم على كلشي. مزيان. إذا السؤال الأخير مازال باء وجيم. اكتب لا استنتج، بعدا قالوا لنا استنتج عمدة دي ناقص ب. فوالا غادي نشوفو لارغيمون ديال دي ناقص ب. لارغيمون ديال دي ناقص ب. إذا تقيس لارغيمون ديال جذر 3 ناقص 1 على جوج عامل 1 ناقص إي. صافي بترديد دو بي.
عندنا واحد القاعدة لارغيمون ديال أ ديال زد في زد بريم هي لارغيمون زد زائد لارغيمون زد بريم. إذا غادي تعطينا هي لارغيمون ديال جذر 3 ناقص 1 على 2 زائد لارغيمون ديال 1 ناقص إي. هادشي كامل بترديد 2 بي. تقايس هاد العدد هذا لاحظوا جذر 3 هو 1.7 تقريبا ناقص 1، إذا هاد العدد موجب. لارغيمون ديال عدد موجب عدد حقيقي موجب هي 0 زائد لارغيمون ديال هاد العدد هذا هي ناقص بي على 4 وهادشي بترديد 2 بي. إذا 1 ناقص إي ساهل باش نبينو لارغيمون. دونك المعيار شحال هو؟ جذر 2 على 2. الكوس هو الحقيقي على المعيار والسين هو التخيل على المعيار، غادي نلقاو هي ناقص بي على 4. إذا تقايس ناقص بي على 4 بترديد 2 بي. مفهوم؟ السؤال باء إذا باء اكتب 1 ناقص بي 1 ناقص بي على الشكل المثلثي. إذا غادي نكتبو 1 ناقص بي على الشكل المثلثي لدينا 1 ناقص بي يساوي إذا 1 ناقص 3 على 2 زائد إي في جذر 3 على 2. إذا هذا هو 1 ناقص بي. مفهوم؟ 1 ناقص بي مزيان يساوي 1 ناقص 3 على 2 ناقص إي جذر 3 على 2 يساوي 1 ناقص 3 على 2 هي ناقص 1 على 2 ناقص إي جذر 3 على 2 يساوي. دونك المعيار ديال هذا العدد هو 1، راه تقدروا تحسبوه. المعيار ديال هذا العدد يعطينا شحال؟ جذر 1 على 4 زائد 3 على 4، إذا 4 على 4 هي 1. دونك الكوس غادي يكون هو هذا والسينيس هو هذا. دابا عندنا الكوس سالب والسينيس سالب، إذا هاد الزاوية هادي هي كوس ناقص 2 بي على 3 زائد إي سينيس ناقص 2 بي على 3. إذا هذا هو 1 ناقص بي. هذه هي الكتابة المثلثية ديال هذا العدد. مفهوم؟ ناقص 2 بي على 3 كاين اللي يعوضها ب 4 بي على 3 راه كيتسمى الجواب صحيح. يردوا البال هنا بأن الكوس سالب والسينيس سالب. مزيان قالوا لنا يستنتج قياس الزاوية. إذا غادي نشوفوا القياس ديال الزاوية بي إي بي دي. إذا هاد الزاوية هادي هي لارغيمون مزيان ديال اش؟ زد دي ناقص زد بي على سمح زد دي ناقص زد بي على زد إي ناقص زد بي. إذا هي لارغيمون ديال دي ناقص بي على إي صافي اللي هو 1 ناقص بي بترديد 2 بي. حنا عندنا لارغيمون ديال هادشي هذا شحال كيساوي؟ لارغيمون زد على زد بريم هي لارغيمون ديال دي ناقص بي ناقص لارغيمون ديال 1 ناقص بي. عندنا لارغيمون ديال دي ناقص بي حسبناها شحال؟ دونك هي ناقص بي على 4 ناقص هذه هي ناقص 2 بي على 3، دونك غادي ترجع هي 2 بي على 3. مفهومة ياك؟ هذه راه ناقص 2 بي على 3 إلا ضربناها في ناقص ترجع زائد. غنوحدو المقامات إذا هي 12 غتجينا هي ناقص 3 زائد 8 بي. توحيد المقامات هنا 3 بي. إذا غادي تعطينا شحال هي 5 بي على 12. إذا هاد الزاوية بي إي بي دي هي 5 بي على 12 يعني بترديد 2 بي. مفهوم؟ إذا هذا فيما يتعلق بالتمرين ديال الأعداد العقدية. إذا إن شاء الله الفيديو آخر غادي نشوفو التمرين ديال د. وشكرا لكم على تفاعلكم.